بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، وش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله اذا كتب ربي عندنا الطليه تاع العرايش والطليه تاع الكعيكعات ان شاء الله اذا كتب ربي، ولا تخدموا بها المخبز كيما تحبوا نتوما. انا راح نعطيكم طليه neutre، يعني صافية ما فيها لا لون لا حتى حاجه، ومن بعد نتوما كيما تحبوا تزيدوا لها الالوان تزيدوا لها، كيما في مخبز الجوز تحبوا تزيدوا لها القهوه، تحبوا تزيدوا لها اللون الازرق، يعني تضيفوا غير ال colorant ديالكم. هذا ما كان. دوكا نجو المقادير تاع الطليه ان شاء الله. واش عندي؟ عندي 115 غرام تاع ماء الزهر، عندي 115 غرام تاع الزيت، عندي 115 غرام تاع الحليب. شوفوا الحليب، نفهمكم حاجة بالنسبة للناس اللي تخدم الحليب تاع الشكاره، ماذا بكم فيضوه. اذا خدمتوا بالحليب تاع الشكاره فيضوه فيضوه وخلوه يبرد bien sûr هكذا، وإلا تخدموا بالكرتوني خدموا direct، يعني normal عادي هكذا. قلنا 115 115 115، حب يقول كيلة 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 هكذا. وعندي ثلاث حبات ليمون عصرتهم وصفيتهم، وعندي colorant ابيض، وعندي تانيت عطر ماء الزهر يكون هكذايا صافي. ونسحق كيلو و100 تاع سكر glacé. سكر glacé ادو نوعية جيدة اللي ما فيهش بزاف نشا هكذا باش تخرج لكم طليه شابه ديالكم. الحاجة الاولى تانيك، وتسحقوا تانيك هدايا هذا الاخر، قولوا لي عليه ليبري، هذا ليبري الابيض هكذا، la craie blanc، la craie blanc ولا gris كيما تحبوا نتوما. واش تحبوا نديروا شوية باش تعطينا طليه تبري، فهمتوني؟ هذه طليات les façons تاع المحلات، هذه اللي يخدموا بها في المحلات، ما فيهاش البيض. هذه تقعد طريه. نحن نعطيكم السر اللي باش تقعد به طريه. حنا موالفين في المحلات واش نخدموا؟ نخدموا بال pétrin، نديروا هذاك الكا هذاك اللي يعيطوا له، اللي يقولوا له الكا، هو اسمه la palette، حنا نسموه الكا، هو ال palette. ندير نحطوا la palette ونحط السكر ديالي نخليه يدور، ونبدا نضيف في هادوما الثلاثه، parce que هذا الليمون نخفف به برك. هذا ما كان هكذا. نجوزو للطريقة على بركة الله. الحاجة الاولى كيلو 100 تكفيكم باش تخدموا 40 حبه، puisque انا عندي تانيك الكعيكعات، خدمت شوية كعيكعات باش نديرهم. انا نحط لكم الوصفة ديالهم ان شاء الله. نرمي الحليب هذاك ونرمي الزيت على مرة ونزيد نرمي ماء الزهر. 115 115 115، راني نعاود ها هكذا، ونخلطهم مليح بال fouet. اذا تقدروا تخلطوهم بال batteur خلطوهم بال batteur هكذا، ال batteur ولا ال mixeur، ماشي ملزوم batteur. كي قلت لكم معناتها batteur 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 ولا mixeur. نجي دوكا نبدا نغربل في السكر ديالي. ضروري ضروري جدا يتغربل السكر هكذا. غربلو كامل الكميه، جيبو هكذايا ليان كامل كيما هدايا كبير هكذا، وديروا له وغربلوه فيه. شوفوا شوفوا واش تلقاو فيه، راكو تشوفوا شتو شغل الملح. دوكا ملعقة صغيرة كيما هادي لون ابيض هاي ديك تكون معمره مليح، يعني انا ندير كمية كامل. ديروا بودره، ما ديروش الاخر، من الافضل ديروا بودره. هاي ثاني تزيدوا غربلوها. عندي un nacré blanc كيف كيف، ندير واحد الملعقه هكذا هكذا، نزيد شوية ونخلطو معاهم، نخلط كلش على خطا. ديروا nacré blanc يبريو. نجيب هذوك 3 كيلات دياولي تاع ماء الزهر والزيت والحليب، وندير لهم شوية تاع l'extrait تاع ماء زهر، واحد الملعقه تكون كبيرة باش يعطيني الريحة مليحة هكذا. نغسل يدي ونجيب puisque نبدا نعجنو. دوكا نبدا نخلط مليح هادوك المكونات هكذايا اللي راهم لهنايا. من بعد نبدا نعجن، نبدا نلم فيه، لموه تعاملوا معاه شغل راكم رايحين تخدموا. عجينه، شتو pâte sucrée ولا pâte sablée، شغل هكذاك. مهم ما ترميوش كامل الكيله هذه، لمو حتى وين يتلم لكم هكذا ييبس. ها انا راني صايم ويطاير السكر، ان شاء الله ربي يغفر لنا وخلاص. حنا موالفين كي نخدموها في الروبو في ال pétrin نرمو السكر glacé وال colorant ونرمو هذاك la craie، ومن بعد نبداو نرمو، نديرو ال palette، ندورو ندورو، ومن بعد نرمو، يولي شغل فوندون، حتى يولي شغل فوندون. كي تشوفوه شغل ولا فوندون باش توليو تبداو ترمولو في القارص هكذا. دوك انا نحن نعطيكم طريقه لي باليد ان شاء الله، كما يقولوا راهي راح تنحي لكم كامل المشاكل تاع الطليه. مهم لموها تتلم لكم، لازم تتلم، الشيء الضروري لهنا لازم تتلم. دوك نوريكم واش راح نديرو لها. لموها شغل عجينه. باش نتاكد السكر تاعنا يتحلل يذوب هكذا. الله اكبر على الحق. هاي لك هكذايا. دوكا واش ديروا لها كي تولي لكم هكذا؟ الناس اللي تغلبهم، اذا غلبتكم من حقكم تزيدوا السكر glacé هنايا. اذا شفتوها جرات لكم غلبتكم ولا هربت يدكم، زيدوا السكر glacé، زيدوا saupoudrer وغربلوه. هاي لك دوكا ديروا هكذا. هاد العملية ديروها شحال من مرة، قعدوا واحد 10 دقائق هكذا وانتم ديروها هكذا، puisque حنا كي نخدموها في ال batteur عندكم واش نديرو، نخلوها 10 دقائق وهي تدور في ال pétrin هكذا باش تتاكدوا. هذه هي السر اللي باش تقعد لكم طرية كي تدور بزاف، فهمتوا؟ يعني السكر هذاك يتحلل يروح قبل ما نزيدوا له القارص، يعني باش نعطيو لها القوام الحقيقي تاع السكر. لازم السكر ندوبوه هكذا. راكم تشوفوا déjà كانت شغل جارية شوية، ها هي دوكا كي راني نفريزي هكذايا بيدي، هاي ولات شغل يابسة. شفتوا كيفاش؟ هاي بدات شغل بحال كيما راكو تعجنوا سوا سوا، ni زيادة ni نقصان، بحال كيما راكو تعجنوا. ها هكذا ونلمها، نعاود نرجعها لعندي هكذايا. ها شهر ونص الطليه هذه طرية طرية. كاش نهار نخدمها لكم بالشونتيي ان شاء الله، شونتيي والسكر glacé نخدمها لكم في ال mille-feuille les façons، ندير لكم بها fondant تاع الشونتيي بيض ناصح. شوفوا على كل حال حتى هذه بيضة بيضة بيضة، الله يبارك حليب. شوف راكو تشوفوا، ها راني نخلي الفيديو يمشي باش يعني تشوفوا باللي كيفاش القوام راهو يولي. شفتوا كيفاش؟ شوف شوفوا كيفاش تلقت لي العلك، ولات شغل علكه، شغل chewing-gum. هاي لك ولات genre une pâte، ها شغل كريمة شغل pâte d'amande. ها شفتوها؟ هاي لك شوف هذا هو القوام اللي تتحصلوا عليه. تقعدوا تخدموا وتفريزيو حتى تحصلوا على القوام هذاك هكذا. دوكا واش نجي ندير؟ نجيب القارص ديالي. هاي لك شحال قعدت لي من الكيلات هادوك. نتوما خدموا بكيله صغيره، على كل حال خدموا بالفناجل تاع قهوه. دوكا نعاود نحلها بالليمون، نبدا نرمي في الليمون ونخلط حتى وين تجرى نلحق للقوام اللي راكو رايحين تشوفوه هكذا. ها مهم ما تزيدوش الليمون حتى تتاكدوا باللي دخل كامل هذاك الليمون هكذا، parce que الليمون يجريها. انا عصرت 3 حبات تماتيك ونشوف بالك نزيد بالك تكفيني. شوفوا هنايا تبعوني، هنا normalement راني لحقت للقوام اللي راني نحوس عليه، normalement c'est bon. واش نزيد لها؟ نزيد لها حق ما تشرب، parce que علاش نح نخليها ت reposer، نح نخليها ت reposer 2 سوايع ولا 3 سوايع باش نطلي بها، ويلا تقدروا من الافضل ليلة كاملة تشرب. اذا شتوها الغد من داك يعني يابسة ولا 2 سوايع من بعد يابسة، زيدوا تاني تلقى راسك. شوفوا كيفاش راهي تبري، شوفوا كيفاش راهي تبري. انا نحن نزيد لها غير شوية، شوفوا شحال، ها شوفوا شحال، شوف هاي لك، راك تشوفوا هذه الكمية شحال ها هي، وبزاف عليها. من بعد نغلق عليها، ندير لها papier film نخليها انا 2 سوايع نخدم بها هكذا. نتوما تحبوا تخلوها ليلة كامل، خلوها ليلة كامل تفرغ من هذاك النفس، تما هادوك الفقاعات كامل يترتقوا وتصيبوها شغل جمدت شوية par rapport لواش كانت هكذا. زيدوا لها القارص حتى تلحق لكم للقوام هذا. مهم قعدوا تخلطوا مليح هكذا باش تتاكدوا هذاك السكر يولي ما كاش، شبه ما كاش. هنا تحبوا تضربوا بال batteur، ضربوا بال batteur تانيت، بصح ما ننصحكمش يخسر لكم، يخسر faible ال batteur par rapport لل pétrin. هاي لك شتو الطليه. ها نزيد نعطيكم عفسه واحدة اخرى، دقيقة نغسل يدي ونولي. شوفوا la couleur كيفاش شتوها، شوفوا كيفاش تبري. دوك هنايا انا نمد لكم واحد la technique باش تعرفوا يعني بلي الطليه تاعكم elle est prête واجدة. ها ترفدوها هكذا، ها ترموها على صباعكم. شوف اذا شتوها هكذا في صباعكم ما حبطتش منه، هاي لك، ها شوف، ها اذا شتوها ما حبطتش منه، شوفوا تحبط غير بشوية، عرفوها بلي راهي واجدة. هاي لك c'est bon، هكذا راهي واجدة. قسم نزيد نخليها تريح، يعني راهي في القوام ما شاء الله، بسم الله وما شاء الله. راكو تشوفوا هكذا، ما تجينيش la couche خشينه وما تجيش خفيفة. ها شوفوا صبعي، واحد 3 مليمتر، 2 مليمتر، 1 مليمتر à peu près. شتوها كيفاش؟ ها هي شوف الخشن ديالها، معناتها هكذا راهي واجدة. دوكا واش ندير؟ دوكا نقول نكمل معكم دقيقة، تبعوني هنا واش راح ندير، تبعوني مليحة. شوفوا جبت batteur تاعي، بلاصيت له les fouets، شوية قارص هايليك، شوية برك. شوفوا كيفاش يطلع في الفقاعات. شوفوا، هاكو تشوفوا كيفاش يطلع في الفقاعات، شتوها؟ يعاوننا يكمل يذوب لنا هذاك السكر مليح. شوف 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 كي والله غير تشوفوا، باش تشوفوا بلي كل étape عندها فايده تاعها. هاكو تشوفوا كيفاش يترتقوا. شوف شوف، هادي انا هكذا directement نقدر نخدم بها، ما عنديش كامل مشكل. نصبر لها ربع ساعات تكمل تشد روحها، c'est bon، نقدر نخدم بها. دوك ندير لها papier film ونخليها 2 سوايع، 3 سوايع، نجي نكمل معاكم la recette. هاي ليك papier film en contact، لازم يكون قايسو هكذا. 2 سوايع، 3 سوايع، نجي نكمل معاكم الوصفه. السلام عليكم.